بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على الحبيب محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين. كنا قد بدأنا بتوفيق الله تبارك وتعالى في شمائل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حتى نتخلق بها، فهو نعم القدوة الذي يتخذها الإنسان في حياته. تكلمنا عن نظافته صلى الله عليه وسلم وعن أمره بالنظافة. من أمره صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله طيب يحب الطيب، نظيف يحب النظافة، كريم يحب الكرم، جواد يحب الجود، فنظفوا أفنيتكم. يعني البيت تبعك لازم يكون نظيف. ولا تشبهوا باليهود، ولا تشبهوا باليهود. يعني منات البيت المؤمن شو لازم يكون كمان. طيب، الأمور اللي لازم نحكي عنها اليوم التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، قال: تنظفوا بكل ما استطعتم، فإن الله تعالى بنى الإسلام على النظافة، ولن يدخل الجنة إلا كل نظيف، إلا كل نظيف. إيش الأمور التي لا بد لكل مؤمن منها؟ 10 أمور ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث، فيما يرويه الإمام مسلم عن السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 10 من الفطرة، يعني من الفطرة الدينية التي فطر الله تعالى عباده عليها. يعني هي لازم تكون بحياتك، ما تنقص واحدة منها. أولها قال: قص الشارب. قص الشارب هذا مندير بالنا، كثير من الرجال من يطيل شعره حتى يطلع الشعر لو يغطي الشفة. هذا شرعا ما بصح، لأنه سيصبح مجمع للأوساخ ومجمع للروائح ومجمع للطعام. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا، قال: حفوا الشارب واعفوا عن اللحى. يعني لحيتك لا تحلها إلا إذا كانت في ضرورة، لا تحلها. أما اللحية زينة. كانت السيدة عائشة تقول إذا أرادت أن تحلف: والذي زين وجوه الرجال باللحى. يعني زانة بدون لحية. ليش حالها؟ الحكم الفقهي لحلق اللحية أبدا، أنا لا أحب أن أشدد، ولكن أنا أقول اللحية زينة المؤمن، زينة الشكلية. إذا اهتم بها سرحها وظبطها وأعطاها تطلع حلوة صح. حلق اللحية عند المذاهب الأربعة فيه الفسوق. فحلق اللحية عند المذاهب ماذا يقال له؟ بس أنت ما بتقول لحالق اللحية تقول له يا فاسق، لا. اجوا الشافعيين الله يرضى عنهم، الشافعيين قال: حلق اللحية فيه الكراهة، والله يجزيهم الخير. وفي مشايخ علماء حالقين لحاهم في ولا ما في؟ تجي تقول له يا فاسق، هذا كلام ما بصح. تمام؟ طيب، قال: حفوا الشارب. حفوا الشارب يعني الأصل حتى تبين منه إيش؟ عمري الشفي. بعضهم قال: أخي خففوا على الأخير. شوف بعض الناس بيخففوا على الأخير بيطول لحيته.
قص الشارب وإعفاء اللحى. بعضهم قال إعفاء اللحى بتلاقيها تركها ونزلت. قال أستاذ إعفاء اللحى عفيها بتلاقيه وصلت لعند الصورة تبعه. وأخذ بظاهر الحديث. قال أستاذ النبي قال عفي عن اللحية، تلاقي ماسك المشط وعم يمسكها من هون لتحت تمشي. قل له تعال لك لحية النبي قديش كانت بمقدار قبضة، وما زاد عنها كان النبي يصوم، كان يسرحها لتحت. لحية النبي ما كانت هيك، ما كانت كل شعره طايرة. بربي لحيته بيهتم فيها. أحدهم بعث لأحد المشايخ قال له سيدي أنا عم بشتغل عند إنسان وهو يأمرني يا بتترك الشغل يا بتحلق لحيتك، فماذا أفعل؟ قال له والله يا ابني بدي اياك تجي لعندي لحتى تشوف اللحية تبعك الأول. شو هي؟ بدي اشوف اللحية تبعك، لأنه ما في صاحب شغل بيقول له لشغيله احلق لحيتك إلا إذا كانت بشعة. فإذا كانت بشعة معناتها الحق على مين؟ عليك. والثاني متزوج كمان تارك اللحية تبعه. زوجته قالت له يا تحلق لحيتك يا بتطلقني. اجى لعند الشيخ عم يشكي. خير؟ قال له يا سيدي دخيلك. قالت للمرة يا بحلق اللحية يا عمها. اجت المرة لعند الشيخ قالت له يا شيخ شوف وجهي شلون، يعني مثل الأبر. قال له ابني روح حلق لحيتك. روح. فاللحية إذا هذبت تعطي جمال وكمال لله. أما إذا تركها على غاربها، والله مرة كنت عند حلاق قاعد محلي واحد واحد مستنى. الحلاق ضبط اللحية ورسمها من فوق من تحت في شعر، قام فلتف الشعر اللي لتف الشعر مو فيه كراهة، أما فوق ما بصح. قاعد على الكرسي قال لي نعم. قال الله ينعم عليك. لسه ما قعد دغري أعطاه كرت للحلاق. قال له أنت على جهنم دغري يا دغري. أنا لسه عم نشيف. قال له على جهنم دغري. خير يا أبو فلان ليش على جهنم؟ قال له ما بتعرف إنه حل اللحية ما بصح؟ والنتف عم تنتف كمان يخرب بيتك. كفروا وطالعوا من اللي أنا طيب يعني أنا حلاق. يعني تصور واحد يجي لعندي بيقص شعره ويقول لي حلق لي، يقول له والله أنا ما بحلق. لما يجي يبعته عند مسكاف يحلق له. طيب بده يروح لحيته والله كانت هيك. قال له فظبط لك اياها بس الشعر الطاير. قال له لا اتركها مثل ما هي، اتركها مثل ما هي. يعني اعفوا عن اللحى، يعني اعفوا عن اللحى اتركها مثل المزبله. هيك مقصود النبي؟ هيك بنفهم من كلام النبي؟ والله يا احبابي كانت هيك. ما في شهر زمان اشطار، لانه النفس تأباها. النفس لا تقبل لا تنشر الا الجمال. حفوا الشارب واعفوا عن اللحى. قال أستاذ أنا في مشكلة بترباية اللحية. أنا مثلا بشتغل نجار بطن، وإذا بيطولها يعني بتعشعش فيها الغبرة بتصير في عندي حساسية. بنقول له أطلقها لا كتير ولا تخففها، خليها على الواحد، على الواحد خليها أو على النص، حتى ما يقولوا لك إنك أنت حالق لحيتك. خليها على الواحد أو على النص صلى الله عليه وسلم. لا تطورها. أنا بعرف كان واحد الله يهديه كان يشتغل طيار ومربي لحيته. لما كان يمشي بالسوق الغبرة معشعشة تعشعش باللحية جوا غاسل وشه ولحيته من برا، بس الغبرة اللي جوا شو بده يغسلها؟ طيب مكلف أنت هيك؟ ما أنا مكلف. خلص
تطلقها بحيث أنه ما تعلقها صلى الله عليه وسلم. ومن قدر أنه يساويها بمقدار قبضة فبها ونعمت. طيب هي أول قص الشارع. تالي شو؟ إعفاء اللب. قال والسواك فرشاة السنان. ما بدك تحمل السواك بتفرش اسنانك صبح ومساء. وخاصة يا أحبابي الرجل إذا أراد أن يجالس زوجته. سيدنا ابن عباس قال إني لأتزين لزوجتي كما أحب أن تتزين زوجتي لي. دخل الله على الفهم اللي عنده لما تتزين وتتكمل وتكون. إجاني واحد قال لي أستاذ زوجتي ما تعطيني أهمية، بروح على البيت على طول ماسك المصحف توم الصلاة، بيجي على البيت بحمل حالي بطفوش. لكن لو كنت مرة يعني ما لي مرة أطلع فيك. ليش؟ ظبط حالك، اغتسل، حليدانك، ظبط شعرك، ظبط هندامك هيك. قال أستاذ أنا الثياب بنام فيها، اللي بيشتغل فيها بنام فيها، بيجي فيها نفسها على الجامعة. تقصير منه. يجب أن يكون الرجل في نظر زوجته معشوقا. خليه دائما قدام أولادك قدام زوجتك مثال للكمال. وإن ختيرتها بعض الختائر بس بتكبر في السن بتلاقيه يعني صار يقصر بهندامه، صار يقصر بشعره، صار يقصر باعتنائه بملابسه. لا، كل ما كبرت الله زينك بالشيب، يعني خليها تكون كاملة. طيب قال والسواك واستنشاق الماء، تنظيف الأنف، وقص الأظافر وغسله. قص الأظافر بعض الناس الله يهديهم بيخلي للأظفر تبع الخصوص. إذا طالت الأظافر أكثر من 40 يوم ما تقبل صلاة. مشان دير بالك. ليش تركوا هاد؟ قال أستاذ أنا ظهر وشخيط. شو ظهر؟ يعني مدرق أم يذنب؟ مشان إيش تركوا؟ طيب فهمنا. هاد تركوا. طب هاد ما تستنجي؟ ما بيعرف في وسط؟ قال لا أستاذ دائما نطفو. هذا مخالف الشريعة. طيب قال ونتف الإبط. هي لازم يحكم عليها الشباب. في شباب يا أحبابي ما بيعرفوا آداب الإسلام لأنه ما عم تربي بالجامع، تربي بالطريق، تربي بالنادي، والمدرسة ما بتعلي بيك شغلة. مرة كان عندي درس للتواسع، سألوني سؤال عن الغسل، أعطيتهم درس كامل، ونبهت لقضية الحلق. للأسف في رجال ترفع هيك بتلاقيه متعامل متبشر السنون وتعالي مربيهم وقال له ما صفيان غير جدهم. شو هاك؟ العرق العرق عم يبرز هيك. المؤمن ما في أسبوعين 3 لحد الشهر تحلقهم. أستاذ ما فينا ندخلهم تحليق حلق تحت الإبط والعاني من الأمام والخلف. هذا إذا طال يسبب قمل، يقال له قمل العاني، عرق وحصر، تلاقي الإنسان مصاب. أستاذ بخاف إجرى حالي، يقول لك في مزيل الشعر، هذا ما بيضر. تدهن مكان الشعر 5 دقائق، تغسل بالماء صلى الله عليه وسلم. اللي بيخاف من الشفرة واستخدام الموس يشتغل بهذا الأمر. نبه ابنك البالغ، قل له بابا هذا الشعر اللي تحت البطن ما بصح، هذا كل 40 يوم قبل 40 بيكون حاله. بتحسن دلته بسم الله، ما بتحسن لا مصيبة إذا كان الأب ما عرفه. إذا كان الأب قال وحلق العانة وانتقاص الماء. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعني وإياكم. هي بقى السنن التي لا بد لنا، لا غنى لنا عنها، وخاصة إذا ترجع بيت الله.
تمام؟ فاسطوهم إن شاء الله ربي ينفعني وإياكم. صلى الله على سيدنا محمد. في قاص النار وش غسل تمام. الله يرضى عليكم. فالغسل أكيد ما في واحد فينا بيغتسل أقل من مرتين بالأسبوع. والإخوان المهجرين نذكر الله أكرمنا وصار في عنا حمام بالجامعة على طول ما يسخنين. فاللي ما صحح له ببيته أو في تكلفة تعال جامع بيت الله جامعات الزفاف بين المغرب والعشاء تعمل دوس سريع تمام. في الحمام مجهزينه الشباب الله يرضى في صابون وفي شامبو وفي كل شيء. على قولة واحد قال لي استاذ حتى ما بتحرك في ظهري في هي اللي بيعملوا فيها هي. قلنا له بيت الحمد لله. قال له فيها اللي بتعمل ايه؟ اغتسل تعال على الجامع من المغرب للعشاء بتكون جسمك تأقلم بتصلي العشاء تحضر الدرس ومع السلامة بالله. يكون عندك حمام جسد حمام روح. حمام الجسد بالجامع وحمام الروح بمجلس العلم. أسأل الله أن ينفعني وإياكم على نية القبول إلى حضرة سيدنا الرسول الفاتحة.